كاع les joueurs قدام كنابير. قاجة avec قرميمة avec اليوناني هذا خارج مجال التغطية مع جدة. السلام عليكم. المقابلة تاع اليوم اخويا على ما اظن تاعنا راحوا هضروا مع خويا نذير، كنت حاضر زيد تصورها عاود. قال لك القضية لك لان normalement حنا ريكلامينا. قال لك ريكلامينا، عطينا الماتش النذير، هما اللي ما همش لاعبين من الاخر هكذا. انا بربي ان شاء الله دوكا العام هذا بربي ان شاء الله راح. احنا بريباريو الام جي ان شاء الله. الطموحات نذير، الطموحات تاعنا بربي ان شاء الله الناس اللي يروحوا نترحموا الساعة، الناس اللي مات على جال la spéciale هذه في 1969 ربي يرحمهم ان شاء الله. هكذا خويا نسيم ربي يرحمه ان شاء الله، وربي يخفف في ذنوبه ان شاء الله. هكذا تحية la spéciale وليدات شرغم العيد. دادا محروق، دادا محروق قاشا خويا. كلمة تقولها لقاشا. خويا قاشا واش نقول لك؟ قاشا هو اللي يقول، قول كلمة يا قول كلمة. يعطيك الصحة les supporters ديما واقفين معنا رابحين ولا خاسرين، و surtout الرزازي وال groupe تاعو. والعام الجاي ان شاء الله نداروا هضره مليحة، قال لك يقعدوا فيها غير نذير وش يقول ان شاء الله. مادام الورزازي يعرفوه في قسنطينه ويعرفوه في بلادنا، شرف للكرواسون. لا واش نقولوا بربي ان شاء الله نزيدوا نلحقوا message مرارا وتكرارا بربي ان شاء الله، والله ما تبقى الكرواسون بربي ان شاء الله. ورزازي سؤال صغير، روح. شكون المسؤول على هذا الكرواسون في الوقت الحالي؟ المسؤول حاليا على حساب ما نشوف انا الكار فرغانه وكاش مسؤول دادا مهندس راك تشوف فيه نطقهم به. خلينا المهم مسؤول بربي ان شاء الله نديروا واحد ولد فاميله كون ناس نفس طيبة. واش تقصد بالهضره تاعك ديال الورزازي؟ واحد فاميلا يسي la spéciale اخو ولد فيلات ولد الهلال ونعرفوه وصاي واتفقنا. يا خويا قرميمه اسالني وانا نجاوبك، عندي 35 محاولة انتحار. اعطيني سؤالك، اعطيني سؤالك. الورزازي الام جي ان شاء الله، الورزازي الام جي بربي ان شاء الله كفاح اللعبوا الصعود ان شاء الله. بربي ان شاء الله العام الجاي تطلع la spéciale. président جديد تاعنا، président تاعنا جديد يكون شلومي غير على شلومي، يكون ولد شلوم العيد، ولد شاطودان ديري مال ويشتي شاطودان ديري مال ويعرف البال ويغير عليها ويغير على la spéciale. وانا نجاوب يعرف ولعب بالبال ولعب بالبال. التدعيمات كاينه، التدعيمات رانا مدعمين. كون تطلع la spéciale مباركة الانتحار. محمد محروق صوروا مصطفى محروق نور ليا زيد interview نادر كمل هذا في فيسبوك. روح انا بربي ان شاء الله انا مديرين interview على جال la spéciale، رانا ما رقدناش 3 ايام وكان معايا من عين مليله. وين راح تدي vacances تاعك الورزازي؟ نعم vacances تاعك vacances سنة بربي ان شاء الله جاتي ندير بربي ان شاء الله نضمنوا الساعة président جديد ان شاء الله في القسم هذا الساعة تاع لا نعودوا نلعبوا مع وفاق هكذا. الورزازي السؤال اللي راح اصبر الاسئلة، السؤال اللي جاي اكسيلاسيون هو مطلوب عند الجمهور، قال لك الورزازي واش كان يلعب؟ انا واش كان يلعب وقت؟ كنت واش كنت نلعب وقت؟ لعبت handball، volley-ball، في البال، في البال arrière gauche، arrière gauche في الهوند دير centre في الماتش. كيفاش دير centre؟ دير سونترين كان centre 12 13 14 على حساب الجو. هذه interview بربي ان شاء الله. هذا message، هذا message انا نمدو في message باه تتفرج العالم بكل، لا باه يتفرجوه الناس الكل. هذا حنا تاعي الناس الكل تشوف. نعوزو على واحد ولد فاميلا راه يسالك. روح كلمة بين الادارة واللاعبين والمدينة تشرف. روح. كلمات ونختموا. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من غضب الله. ربي يرحم الساعة الناس اللي ماتوا. امين. ربي يرحم خونا نسيم. امين. ربي يرحم اللي ماتوا في الكار في 1969. امين. وضحاو على جال la spéciale. امين. وربي ان شاء الله والله ما تبقى هكذا، غير نعدلوها ونسوي ان شاء الله. امين. ان شاء الله، ان شاء الله مادام الرجالة واقفين دوك معنا راهم خاوتنا الكل بربي ان شاء الله. هذا هو message ليكم انتم partout. j'aime la finale. اللي تغيروا على la spéciale وقفوا عليها. فهمتوا؟ يغير على la spéciale يجي مرحبا به، وحنا هنا. السلام عليكم. راه في هذه الجلسة.